السلام عليكم، كيف نتوما؟ لاباس بخير مزيانين؟ نطلب من الله تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله في افضل الاحوال. اليوم كما كتشوفوا معايا غادي نعمل معكم باستيلة الحوت بناء على طلب بعض السيدات والبنات صحباتي اللي كيتابعوني في القناه ديالي. ملي شافوني نزلت باستيلة ديال الدجاج قالوا لي بغيناك تشارك معنا حتى باستيلة الحوت، وقلت نوريكم الطريقه اللي انا كنعمل بها الباستيلة ديالي اللي كتجي لها هذا الشكل هذا. ودابا غادي نبدا معكم المقادير كما كتشوفوا معايا. عندي هنايا نص كيلو د كراميل، كيلو ديال الكامبا، كيلو ديال الشوكو. انا جبرت الشوكو كيتباع صغير وفتي باش عوضته، بغيت نخلطو مع كراميل، ما بغيتش نعمل كراميل بوحديتو. عندي هنايا الفطر البيض، وعندي هنايا الفطر الاسود، وعندي كيلو ديال الحوت فيلو. وكيبقى الاختيار لكم نتوما النوعيه ديال اللحم الحوت البيض اللي بغيتو تزيدوه. عاد شوفوا تما عندي محر البحر، كل واحد شنو كيعيط له. حنا كنقولوا لها سبيره، كاين اللي كيعيط له. عندي هنا جوج الانواع، عندي المحار الاسود، وعندي هذا ابيض. غادي نعمل حتى هما كمقبله، غادي نزيدها مع باستيلا ديالي، مبغيتش نحطها بوحديتها. وعندي هنايا التوابل كما كتشوفوا، عندي الفلفل، كيمون، الصلصه، الليمون مصير، ديك اللي كيتباعوا صافي عند مول الزيتون، ماشي ديك المصير القاصح، غير المخلل. عندي شويه ديال الهريسه حمراء والهريسه خضراء والهريسه اليابسه، والثومه والابزار والملح والمعدنوس والقزبر مدقوقين مع بعضياتهم الثومه. وعندي واحد جوج بصيلات هنايا مشالدين، والشعريات الصين مسلوقه في الماء ديال الكروفيت الكامبا اللي نقيته، والزيت النباتيه وزيت العود. غادي ندوز معكم باش تشوفوا انا باش كنبدا وشنو هي الطريقه اللي كنتبع. في العطريه نسيت نقول لكم غادي نحتاج حتى شويه ديال المطارد مع ديك اللقمه اللي غادي نسم بها الحوت كامل، والزبده. الزبده غادي نصوتي فيها الحوت كامل، واللي بقى لي غادي نمونطي به باستيله باش كتجيني ديك الورقه مقرمشه بحال اللي كنت وريت لكم. دابا غادي نبدا نصوتي الحوت ديالي كامل في الزبده، وفي تيوتا الابزار الفلفل الاسود مخلط، عندي فيه بيض وكحل وشويه د المليحه، وفي تيوتا ديك الربيع. الحوت كامل غادي نصوتيه كامل، كونوا مجهدين النار باش ما كيطلقش الماء، حيت الكروفيت اذا صوتيتوها في المقله بحال هيدا الحوت كامل كيطلق الماء. من الاحسن تكونوا مجهدين العافيه باش ما يطلق لكمش الماء وصافي. صافي غادي نصوتي الكامبا، كراميل، تشوكو، حتى شامبينيون اللي انا مقطعاه كما كتشوفوا، والفطر الاسود حتى هو، والحوت الفيلو غادي نعملو في تيوته الزيت النباتيه باش ما كيبقاش يتفرتت الزيت. غادي يجمعو باش ما يتفرتتليش، خصني يبقى لي صحيح. كما كتشوفوا معايا الكامبا ديالي هي هذه، انا كنصوتيها كطلق الماء على هذا الشكل. حاولوا ما امكن تنشف ديك الماء كامل على ما يبقاش فيها نهائيا بحال هيدا. عاد انا محضره واحد الطاوه هنايا حاطه فيها الكاغيط ديال الزبده اللي غادي ندخلها به في الفران. اي حاجه غادي نصوتيها غادي نبقى نحطها في ديك الصينيه ديالي. عاد غنعمل لهم لقامه كما تشوفوا معايا وندخلهم من الفران. صافي دابا اي حاجه غادي نبغي نصوتيها غادي نزيد الزبده بنفس الطريقه، في تيوتا الملح والابزار كما شفتوا معايا، والربيع في الحوت كامل من غير الحوت فيلو هو اللي غادي نزيد فيه شويه د الزيت النباتيه.
صافي دابا ملي ساليت الحوت ديالي كامل حطيته في ديك الطاوه اللي غادي ندخل الفران، غادي ندوز نصوطي ديك البصله اللي وريت معكم طقطقتها جوج بصيلات وصافي، ماشي بزاف غير شويه باش كيتنسم حتى الحوت ديالي بها. غنملها حتى هي في توته الابزار في توته المليحه، وغادي نصوتيها تتقلى مزيان، وغادي نحطها حتى هي باش نخلطها مع العماره ديالي اللي غادي ننزل في الباستيله ان شاء الله. ودابا غادي ندوز نوجدو الشرموله اللي غادي نسمو بها السمك ديالنا، واللي غادي نعملوها حتى مع الشعريه، المهم اللي غادي نشرمل بها لقامه كامله. عندي هنايا الكيمون، فلفل، قزبر، معدنوس مع الثومه مدقوقين. عندي هنايا الهرسه حمراء خضراء كما شفتوا، الصرصه، ديك الموطارد والهرسه تا يابسه، ونص الليمونه مصيره اللي قلت لكم عين نص مقطع طريفه التتوين، وواحده اللي غادي نعصروها. اول حاجه غادي نبدا بها هي الكمون والفلفل، وغنخلط هاد التوابل كامل مع بعضياتهم، وغنزيد عليهم شويه ديال زيت العود، ونعصر داك الحامضه كما كتشوفوا معايا. وبالنسبه لهاد الموطارد اللي ما كيبغيش ما يعملوش، بالعكس الصراحه كيعطي مذاق كيحمق مع هاد التوابل. والهريسه كيبقى على حسب الذوق، راه انا اللي عندي ماشي حاره بزاف، هذا علاش زعما كثرت منها، وانتم كتبقى بالنسبه لكم اختياريه، اللي ما كيعجبوش الحار من الاحسن ما يعملهاش. حنايا اللي كنا في الدار كتعجبنا الباستيله حاره، هذا علاش عملت فيها بهذا الشكل. وكما قلت لكم كيبقى داكشي على حساب كل واحد وشني كيعجبو. صافي غنعصر ليمون كما شفتوا، وغادي نخلطها، وغادي نلبس بها داك الحوت ديالي كامل، وغندخلو الفران يتسوطاي شويه قد ما يشرب لي ديك العطريه، باش نعمر العماره ديالي في وسط الباستيله مره واحده. الصراحه هاد العطريه مع بعضياتها كتجي لذيذه بزاف والله العظيم. عملوا نتوما نفس اللقامه اللي عملت انا، الفلفل، الكيمون، كما شفتوا كتجي المذاق ديالهم كيحماق، وحتى ديك المطرد زاد لها واحد النكهه مزيونه بزاف. حتى اللي ما كيعجبوش ما غاديش يجي باين، غير هو بدل شويه الذوق ديالها. صافي غادي نلبس الحوت ديالي على هذا الشكل هذا، وغادي ندخلو الفران، وحاولوا يكون الفران الحراره ديالو مرتفعه باش ديك الحوت ما يطلق لكمش الماء ويتميز. من الاحسن تكون درجه الحراره مرتفعه. انا بغيته غير يشرب لي ديك، غير ينشف في ديك العطريه باش كيجي كامل فيه الاقامه، على هذا الشكل اللي انا كنحط عليه. وحتى الشامبينيون حتى هو نفس الشكل، غادي نزيد عليه شويه ديك الاقامه ونخلطو معاها، لا الفطر الاسود ولا الاخر البيض. صافي على هاد الشكل هذا ندخلهم الفران بجوج حتى ينشفوا من ديك العطريه، باش نرجع نمونطي معكم الباستيله ديالي على هاد الشكل. في هاد الاثناء ملي خليت الحوت ديالي في الفران باش يتلبس فيه ديك العطريه، غادي ندوز نوجد معكم الطريقه اللي طيبت بها المحار ديالي. عندي هنايا جوج بصيلات صغيرين مطقطقين، غادي نزيد عليهم واحد طريف الزبيده صغير، معلقه صغيره ديال الصلصه، الفلفل الاسود الابيض مخلطين مع بعضياتهم مليحه، والزيت العود، وغادي نخليهم يتشحروا شويه مع بعضياتهم مزيان حتى تصهد ديك البصيله، ما بغيتهاش تبقى خضراء. وغادي نمرق الطنجره ديالي بالماء القشور ديال القنبه اللي كنت نقيت اللي شفتوا معايا.
باش يجيو لي منسمين حتى هما بديك المذاق د الكامبا. صافي غادي نشحرو مع بعضياتهم وغادي ندوز نمرقهم بديك المريقات اللي قلت لكم. وغادي نزيد دابا شويش القزبر معدنوس على ديك العطريه اللي عملت، ونعصر الليمونه كامله، حيت الليمون هو اللي كيفتي لنا اللحم ديك المحار. اذا ما كانش ليمون كتبقى شويه اللحم ديالو معزفه، من الاحسن تعصروا عليها ليمونه كامله، وحتى ديك طيبه الليمون مع الحوت كتجي مزيونه بزاف. تبعوا هاد الخطوات هادو اللي عملت انا باش تجيكم بحال ديالي. صراحه الله جا المذاق فيها مزيون والله. خليت البصيله ديالي تشحر وغادي ندوز نسلق المحار الاسود اللي شفتوا معايا في الاول ديال الفيديو، اللي حتى هو غادي نعملوه في وسط العماره د الباهيه ديالي، والنص شويه منه غادي نخليه للتزيين الباستيله في الشكل الاخير ان شاء الله. من بعد ما تشحرت لي ديك البصله اللي شفتوا، غادي نمرق الطنجره ديالي بديك الماء د الكامبا اللي كنت قلت لكم سلقتهم، والماء ديالهم خليتهم باش نمرق بهم الطنجره. صافي غادي نشبر ديك المحار وغادي نحطوه في محلول على هاد الشكل هذا كامل. انا ما سلقته ما حتى شي حاجه، نيشان طيبته في هاد المريقات هادو. ديك المحار الكحل اللي خليت باش بغيتو يتسلق، اما هذا خليته هيدا ما يطيب لي في هاد المرق اللي انا عملته، وجا فيه صراحه الله المذاق مزيون. درت تبعته هاد العطريه اللي عملت انا فيه كيجي مزيون بزاف. صافي دابا غادي ندوز نعمل ديك العطريه في الشعريه من بعد ما سلقتها حتى هي في الماء د الكامبا، تتلبس لي كامله بديك العطريه، ونبقى نزيد عليها ديك الحوت من بعد ما خرجته من الفران حتى برد باش ما يقطع لكمش الورقه. ضروري العماره تكون بارده عندكم، تعملوا العماره وهي سخونه الورقه كامله غادي تفرتت لكم، ما كتبقى تفتح ما كتبقاش صحيحه. صافي زدت لهاديك العطريه اللي كما كتشوفوا معايا كامله، وغادي نبقى نضيف عليها الحوت كما كتشوفوا معايا. بديت بديك الشامبينيون اللي جا ليدي اي حاجه بداو باش ما بغيتو، انا غير كنقول لكم وصافي باش انا بديت. صافي هنايا عندي ديك السيبيه ديالي العماره ديالها حتى هي عملت لها نفس الطريقه اللي عملت الحوت. ملي تسلقت خويت لها الكرش ديالها وصوتيتها حتى هي بشويه الزبيده، وعملت لها ديك العطريه ودخلتها الفران باش تشرب لي ديك القامه اللي انا عملت لها. صافي غادي نضيف الحوت ديالي كامل من غير الفيلوم باش ما يتفرتت شي. كما كتشوفوا خصني ضروري نخلط الشعريه والحوت مزيان مع ديك الشامبينيون باش تجي لي كلشي ملبس. والبصيله ديالي اللي كنت شحرت حتى هي زدتها معاهم، كتعطي واحد المذاق مزيون بزاف الباستيله. صافي على هذا الشكل هذا خلطت كل شيء، وتابعوا معايا باش تشوفوا انا كيفاش مونطيتها. اول حاجه غنبدا بها ندهن ديك الطاوه اللي غادي ندخل اللي غنطيب فيها الباستيله ديالي مزيان بالزبده، بحال شفتوا معايا في الفيديو ديال باستيله الدجاج، باش ديك الورقه السفليه كتقرمش حتى هي وكتكون شابعه الزبده ما كتلصقش، وفي نفس الوقت ديك الزبده هي اللي كتعطي لها ديك التقرميشه. صافي غادي نبدا على هذا الشكل هذا كما سبق لي وريت لكم، ورقه على ورقه، وكل انتهاء ديال الورقه وحده تسالي فيها الورقه الثانيه. كما قلت لكم حاولوا ما امكن دهنوها بزبده بين كل ورقه ورقه باش ديك الورقه كامله كتجيكم مقرمشه. صافي دابا غادي نبدا ننزل العماره ديالي، وما غاديش نحطها في وسط هاد الطاوه ديالي كامله، حيت بغيت ديك الحوت الفيلو نعملوه في الوسط ديالها، وخليت شويه حتى الحوت الاخر الكامبا وكراميل مخلطه كما تشوفوا معايا باش حتى هي نعملها في الوسط. بغيت الوسط يجيني عامر على هذا الشكل اللي تشوفوا معايا.
صافي من بعد ما ساليت التلميط ديال الباستيله ديالي غادي نتقبل على الوجه ديالها شويه بهذا العود باش داك الربو اللي يكون في وسط منا ما يعوجاليش من فوق، وبغيتو تبقى لي الوجه ديالها متساوي بحال اللي كنتو شفتوا معايا في الباستيله ديال الدجاج. وغادي ندخل الطيب في الفران على درجه حراره مهيله لمده ساعتين. كل ما طابت على المهال كل ما كيجي الطياب ديالها مزيون وديك الورقه كتقرمش. من بعد ما طابت لي الباستيله ديالي كما قلت لكم كما كتشوفوا معايا جا اللون ديالها على هذا الشكل اللي بغيت انا. دابا غادي نزينها معكم باللي عندي غير 3 ديال الجمبر رويال هنايا، وكروكيطات ديال الحوت كنقول كانغريخوس حنايا. المهم نتوما اللي متوفر عندكم زينوا به الباستيله ديالكم، داكشي كيبقى على حساب الاختيار واللي متوفر في المنزل اي وحده. وعملت لها شويش د الحامض، وفي الجوانب حكيت لها شويش ديال الجبن، وداكشي كيبقى اختياري كل وحده بالنسبه للتزيين تعمل في دارها اللي بغات. انا عملت اللي كان عندي متوفر. وهذه هي الباستيله ديالي من بعد ما انتهيت من التزيين ديالها. اول حاجه كما شفتوا عملت لها الخاص في التحت ديالها، والتزيين كيبقى كما قلت لكم كل وحده في دارها تفنن كيف ما بغات في الطبق ديالها. انا اكتفيت فقط باللي كان عندي متوفر واللي كيعجبني، وانتم ممكن تعملوا اي حاجه في الدار ديالكم. كما كتشوفوا الصراحه جات مزيونه بديك العماره. واهم حاجه ما تكونش عندكم الشعريه غلابه على الحوت، يكونوا بحال بحال ولا الحوت غلاب باش كيبقى ديك لذة الحوت فيها اكثر. وهادو هما ديك المحار اللي طيبت صراحه جاو مزيونين بزاف بديك العطريه اللي انا عملت لهم. ونزلت شويش ديال الهريسه اللي كيبغيها حاره يقدر يضيف. كنتمنى من الله ان الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، وتخليو لي تعليقات مزيونين وتبارطاجيوه مع الناس اللي احباب وعزاز عليكم. ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد مع وصفه جديده. وشكرا بزاف بزاف الناس اللي كيدعموني وكيساندوني. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.